لوح الدنيا. باسمي الناطق في ملكوت البيان، حمدا وثناء لله الذي يليق بهما وحده، والمتفرد بسلطانه المبين، والذي زين السجن المتين بحضور حضرة علي قبل أكبر وحضرة أمين، وطرزه بأنوار الإيقان والاستقامة والاطمئنان عليهما بهاء الله وبهاء من في السماوات والأرض. النور والبهاء والتكبير والثناء على أيادي أمره الذين بهم أشرق نور الاصطبار، وثبت حكم الاختيار لله المقتدر العزيز المختار، وبهم ماج بحر العطاء، وهاج عرف عناية الله مولى الورى. نسأله تعالى أن يحفظهم بجنوده، ويحرسهم بسلطانه، وينصرهم بقدرته التي غلبت الأشياء. الملك لله فاطر السماء ومالك ملكوت الأسماء. يقول النبأ العظيم: يا أصحاب إيران، كنتم مشارق الرحمة ومطالع الشفقة والمحبة، وكانت آفاق الوجود منورة ومزينة بنور عقلكم وعلمكم، فما بالكم ألقيتم أنفسكم وأحبابكم بأيديكم إلى التهلكة. يا أفناني، عليك بهائي وعنايتي، إن خيمة الأمر الإلهي عظيمة، ولم تزل تبقى مظللة على جميع أحزاب العالم. إن اليوم يومكم، وألف لوح شاهد لكم. قوموا على نصرة الأمر، وسخروا قلوب أهل العالم وأفئدتهم بجنود البيان. يجب أن يظهر منكم ما هو سبب لراحة بؤساء الأرض واطمئنانهم. شدوا أزر الهمة، عسى أن يتحرر العباد من الأسر وينالوا الحرية. قد ارتفع اليوم أنين العدل وحنين الإنصاف، وأحاط العالم والأمم دخان الظلم القاتم. قد نفخت بحركة من القلم الأعلى روح جديدة للمعاني في أجساد الألفاظ بأمر من الآمر الحقيقي، وآثارها ظاهرة لائحة في جميع أشياء العالم. هذه هي البشارة العظمى التي جرت من قلم هذا المظلوم. قل يا أيها الأحباء، لما الخوف ومما الرعب؟ كانت طفال هذه الأرض ولم تزل تتلاشى بأقل رطوبة، فنفس الاجتماع هو علة تفريق النفوس الموهومة. النزاع والجدال شأن سباع الأرض. لقد عادت سيوف البابيين الشاحذة إلى أغمادها بمدد من الله البارئ، وبالأقوال الطيبة والأعمال الحميدة. لم يزل الأخيار امتلكوا حدائق الوجود بالبيان. قل يا أيها الأحباء، لا تدعوا زمام الحكمة يفلت من أيديكم. أصغوا إلى نصائح القلم الأعلى بآذان واعية. يجب أن يسلم عموم أهل العالم من ضر أيديكم وألسنتكم. قد نزل في الكتاب الأقدس
فيما يختص بأرض الطاء ما هو سبب انتباه جميع البشر. لقد اغتصب ظالمو العالم حقوق الأمم، وكانوا ولا يزالون منهمكين في مشتهيات أنفسهم بكمال القدرة والقوة، فسالت عبرات عيون الملأ الأعلى دما لما ظهر من ظالم أرض الياء. يا أيها الشارب رحيق بياني والناظر إلى أفق ظهوري، ترى ما بال أهل إيران مع أنه لم يسبقهم سابق في العلوم والفنون؟ تراهم اليوم أحط أحزاب العالم جمعاء. يا قوم، لا تحرموا أنفسكم من فيوضات الفياض في مثل هذا اليوم المبارك المنير. لقد هطلت اليوم من سحاب رحمة الرحمن أمطار الحكمة والبيان. طوبى لمن أنصف في الأمر، وويل للظالمين. يشهد اليوم كل نبيه بأن البيانات النازلة من قلم هذا المظلوم هي العلة العظمى لرفع شأن البشر وارتقاء الأمم. قل يا أيها القوم انصروا أنفسكم بقوة ملكوتية، لعل الأرض تتطهر من أصنام الظنون والأوهام التي هي حقا علة خسران العباد المساكين وذلهم. ولقد حالت هذه الأصنام دون سمو الناس وارتقائهم. يرجى أن تخلص يد القدرة الإلهية الناس من الذلة الكبرى بعونه ومدده. وقد نزل في أحد الألواح: يا حزب الله، لا تنهمكوا في شؤون أنفسكم، بل فكروا في إصلاح العالم وتهذيب الأمم. لم يزل كان إصلاح العالم بالأعمال الطيبة الطاهرة والأخلاق الراضية المرضية. إن ناصر الأمر هو الأعمال، ومعينه الأخلاق. يا أهل البهاء، تمسكوا بتقوى الله، هذا ما حكم به المظلوم واختاره المختار. أيها الأحباء، ينبغي لكم أن تنتعشوا وتنشطوا من شآبيب نيسان الإلهي في هذا الربيع الروحاني. لقد سطع شعاع شمس العظمة، وأورف ظل سحاب العطاء. هنيئا لمن لم يحرم نفسه وعرف الحبيب في هذا القميص. قل إن الشياطين مترصدون في كمائنهم. انتبهوا وحرروا أنفسكم من الظلمة بنور الاسم البصير، ولتكن نظرتكم شاملة للعالم، لا أن تنحصر في نفوسكم. إن الشياطين هم أناس يمنعون العباد من إعلاء شؤونهم ويحولون دون ارتقاء مقاماتهم. اليوم من الواجب واللازم على الجميع أن يتمسكوا بما هو السبب لعلو شأن الدولة العادلة ورفع مستوى الأمة. وقد فتح القلم الأعلى في كل آية من آياته أبواب المحبة والاتحاد. قلنا وقولنا الحق: عاشروا مع الأديان كلها بالروح والريحان. فمن هذا البيان زال ما كان سببا للتجانب وعلة للتفرقة والاختلاف، وقد نزل من أجل رقي النفوس وعلو شأنهم ما هو الباب الأعظم لتربية أهل العالم. إنما نزل في هذا الظهور الأعظم من سماء مشيئة مالك القدم هو سلطان ما ظهر من ألسن الملل الأولى وأقلامهم.
ولقد قيل سابقا: حب الوطن من الإيمان. ونطق لسان العظمة في يوم الظهور: ليس الفخر لمن يحب الوطن بل لمن يحب العالم. فعلم طيور الأفئدة بهذه الكلمات العاليات طيرانا جديدا، ومحى التحديد والتقليد من الكتاب. إن هذا المظلوم قد منع حزب الله عن الفساد والنزاع، ودعاهم إلى الأعمال الطيبة والتخلق بالأخلاق المرضية الروحانية. إن الجنود التي تنصر الأمر في هذا اليوم هي الأعمال والأخلاق. طوبى لمن تمسك بهما، وويل للمعرضين. يا حزب الله، أوصيكم بالأدب، فهو سيد الأخلاق في الرتبة الأولى. طوبى لنفس تنورت بنور الأدب وتزينت بطراز الصدق، فصاحب الأدب صاحب مقام عظيم، والأمل أن يفوز به هذا المظلوم والجميع، وأن نتمسك ونتشبث به ونتوجه إليه. هذا هو الحكم المحكم الذي نزل وجرى من قلم الاسم الأعظم.